الحمد لله راني فرحان بزاف بهذه العوده، وكما نقولوا استقبلوني مليح، وصحابي والكوتش وكل شيء. ان شاء الله راني واجد ان شاء الله باش نفرح الشعب الجزائري اللي وقف معايا، ونحط كل شيء ان شاء الله باش نفرحهم ان شاء الله. بالنسبه للمباراه اللي صعبه اللي تناقشوا فيها بوتسوانا، كيف تشوف خاصه تلعبوا المباراه الاولى على الساعه 8 مساء، اجواء ستكون صعبه نوعا ما. اجواء غتكون صعبه في بوتسوانا على الزوج ان شاء الله، مي رانا حاضرين ان شاء الله. لازم كما قلت لك لازم نحطوا كل شيء، لازم نفوزوا بهذا الماتش، ورانا حاضرين فيزيكمون كل شيء ان شاء الله باذن الله. Avant c'était un rêve et voilà, alhamdoulilah, aujourd'hui je suis là, donc on va tout donner, Inch'Allah khair. Mon impression, on verra ce que ça va donner au Botswana, mais ce sera une première pour moi et j'ai hâte de voir ce que ça va être. Comme j'ai dit là-bas, il y a une grosse ferveur en Algérie et j'ai hâte de voir ce que ça donne à domicile.